السلام عليكم ورحمة الله. كيف الحال يا أحباب؟ أتمنى يا رب تكونوا بخير. أهلا بكم مع أحمد صالح بلقاء جديد، واليوم حبيت أقدم لحضراتكم شيء حقا بيحتاجه أي حد فيكم. كثير من الأوقات بيكون إحنا مترأسين لأعمال، سواء كنا في مدارس، في معاهد، في مناصب وظيفية، في مراكز مؤسساتية معينة، أو ربما يكون في القطاع الخاص، أي مهنة أي متجر أنا بكون مترأسه. واليوم اشتهر معاي التسويق عبر منصات السوشيال ميديا، سواء كان تويتر، انستغرام، فيسبوك، أي شيء، لكن ما بيكون في عنا الخبرة الكافية لتصميم البوسترات الإعلانية لمنتجاتنا أيا تكن المنتجات. فلهيك عبر برنامج الباوربوينت وببساطة هذا البرنامج رح نتعلم في بعض اللقاءات إن شاء الله كيف ممكن نصمم بوسترات إعلانية جميلة بتليق برنامج الباوربوينت. بداية بتليق بمايكروسوفت كإمبراطورية بتقدم لي هذا المنتج، وبتليق بأعمالكم وبالتسويق لهذه المنتجات اللي انتم عمالي بتقوموا بمبيعها. فقبل ما نبدأ أحباب القلب بلقاء اليوم، أطلب منكم حبا وفضلا وتكرما ضغط مفتاح اللايك وترك التعليقات وتعمل شير لهذه الفيديوهات. وأيضا إذا كنت ضيف جديد على قناتنا بنتشرف فيك، اضغط مفتاح الاشتراك وفعل مفتاح الجرس ليصلك منا كل جديد. ويلا مباشرة لحتى نبدأ بلقائنا لهذا اليوم. أهلا بكم أحبائي مرة ثانية. رح أبدأ معكم اليوم في أول ملاحظة وأول أمر أنتم لازم تعرفوه بمقاس أبعاد الصوريات اللي تستخدم على منصة الفيسبوك بالذات، لأن هي أكثر رواج على العموم في منطقتنا. تمام؟ طيب، مقاس البوستر الإعلاني سواء يكون عندي إياه طولي أو يكون عندي إياه مربع، واحد من اثنين. سواء إذا كان عندي إياه المنشور أو البوستر الإعلاني طولي فبيكون مقاسه 1200 ب 630 بكسل، وإذا كان يعني مربع فبيكون مقاسه بال 1200 ضرب 1200 بكسل. برنامج الباوربوينت ما بيعطيني الأبعاد بالبكسل. طيب أنا كيف ممكن إني أنا أخصص فراغ العمل؟ بدي إياك تفهم من هذه النظرية شغلة، إن هون الأبعاد عندي إياها مربعة وهون عندي إياها مستطيلة. يعني عندي أنا هون العرض تقريبا بنصف الارتفاع ويزيد حتى إضافية فقط لا غير. هذا اللي بدي إياك تعرفه فقط لا غير. تمام؟ عندي بعض النصوص والأيقونات مجهزهم، وعندي صورة أنا مجهزها بعد ما صورنا المنتج ونقلنا الصورة إلى الديسكتوب أو سطح المكتب أو إلى جهاز الكمبيوتر، وقمنا بإدراج الصورة على برنامج الباوربوينت. كيف رح نشتغل معها؟ أيضا استعنت بصورة من أحد المواقع، هي عبارة عن سبيكرات قديمة على الرف مثل ما احنا شايفين. وراح أبدأ الآن بتخصيص فراغ العمل ونبدأ مع بعض بالتصميم. أول شيء خلينا نتوجه إلى شريحة فارغة، نتوجه إلى قائمة التصميم ومنروح إلى حجم الشريحة ونختار تخصيص لحجم الشريحة. البوستر الأكثر رواج هو البوستر المربع، فخلني أجي إلى العرض والارتفاع وبالسنتيمتر رح نختار، ولكم عندي مثلا 50 ب50 وأنقر على موافق ومن ثم تكبير. تمام يا أصدقائي، لأن نحن حولنا أبعاد الشريحة إلى شريحة مربعة لحتى تكون مناسبة أثناء تصديرها. تمام، تكون عندي بمقاس مربع وتناسب العرض التقديمي وبتناسب منصة الفيسبوك. الآن هذا أول أمر. الأمر الثاني راح أبدأ بإدراج الصورة اللي نحن شايفينها بهذا المكان، راح نختارها بالخلفية، فبختار كنترول زائد سي. تمام، وهون عندي كنترول زائد في، وراح أكبرها إلى حيز معين ومساحة معينة يكون معنا مثلا بهذا الشكل يا أصدقائي. ملاحظتي هون لا تستخدم المقابض اللي بتكون هي بالأعلى والأسفل ويمين ويسار لتكبير وتصغير الصوريات، استخدم فقط مقابض الزوايا لحتى تحافظ على نسبة الارتفاع إلى العرض. رح نصغر فراغ العمل شوي، بتوجه إلى إدراج، ومن الأشكال رح أخذ شكل بيضاوي وبنقر مع السحب لحتى أرسم شكل بيضاوي. رح أصغر فراغ العمل مع الكنترول طبعا لحتى أنا أكبر المساحة ونشوف شو ممكن إحنا يناسبنا. تمام، من مساحة الدائرة اللي أنا محتاجة، أنا محتاج يكون في عندي هذا القوس العلوي. تمام يا أصدقائي، تمام بهذا الشكل. الآن رح أتوجه إلى إدراج، ومن الأشكال رح نرسم المستطيل على قدر شريحتنا بالضبط يا أصدقائي. طبعا البرنامج رح يساعدني بالنقاط الحمراء الشايفينها بوصولي إلى نهاية الأبعاد الشريحة سواء كان بالطول أو بالعرض. الآن رح أحدد الشكل البيضاوي، أضغط كنترول ومنحدد المستطيل أو المربع طبعا هو بالواقع، ومن دمج الأشكال رح نختار التجزئة. الجزء العلوي رح أقوم بحذفه والجزء الأسفل رح أقوم أيضا بحذفه، وبيتبقى معي فقط الآن هذا الجزء. رح نختار من قائمة تنسيق بدون إطار، هيدي بدون إطار، وخلي التعبئة تكون معي باللون الأبيض. بختار منه كنترول زائد دي وخلني أعطيه لون آخر، وليكن معي مثلا هذا اللون، مثلا عندي هذا اللون، وخلني اختار ارسال الى الخلفية. تمام يا اصدقاء،
نعمل شوية التفاف وبنكبر المساحة شوي هون لحتى أحصل الآن على هذا المظهر مثل ما أنا شايفين بالضبط. لحتى أنا أقوم بإزالة هيدي الزوائد خارج الشريحة بنفس المبدأ بنتوجه إلى أدراج، ومن أشكال بختار مستطيل، بنقر مع السحب لحتى أرسم مستطيل على قدر المساحة الزائدة. تمام، بجي بنقر على الشكل الأول، أضغط كنترول وبختار الشكل الثاني وثم اختار الطرح. نفس المبدأ بنتوجه إلى أدراج، ومن أشكال بنختار المستطيل، كمان بنقر مع السحب لحتى أرسم مستطيل على قدر القطعة الزائدة. بحدد الآن القطعة الأولى، أضغط كنترول ومن ثم بحدد المستطيل، ومن دمج الأشكال بنختار الطرح. تمام. طيب بيكون حصلت الآن على هذا الشكل بالضبط. نتوجه إلى أدراج، ومن أشكال رح أخذ شكل بيضاوي، أضغط شيفت من الكيبورد وأنقر مع السحب لحتى أرسم شكل بيضاوي أو نرسم الدائرة بالضبط. خلي يكون معنا من محاذاة إلى الوسط ومحاذاة إلى المنتصف لتكون معنا في منتصف الشريحة بالضبط. ونرجع إلى أدراج مرة ثانية، ومن أشكال رح ناخذ الشكل الدائري المجوف، هذا هو عبارة عن دائرة مجوفة. أضغط شيفت طبعا وبنقر مع السحب لحتى نرسم الدائرة المجوفة. طبعا هذا الإطار رح نقلله شوي يكون معي بهذا الشكل. الآن بتأكد فقط من أبعاد الدائرة اللي عندي إياها، رح نطابقه نفسه مع الشكل الدائرة المجوفة لحتى يكونوا معي بنفس الطول والعرض. تمام. نفس المبدأ من محاذاة إلى الوسط ومحاذاة إلى المنتصف. الدائرة اللي نحن رسمناها أضغط كنترول مع الشيفت وبنقر مع السحب للداخل لحتى أنا أصغرها فقط حتة بسيطة فقط لا غير لحتى أحصل على هذا الفراغ. الآن الشكل المجوف نحن رسمناه رح صار له بدون إطار شكل، وأما التعبئة رح تكون معي بنفس تعبئة اللون لهذا الشكل يلي رسمناه الأول. رح أتوجه إلى أدراج مرة ثانية، ومن الأشكال رح أستدعي شكل المستطيل وبنقر مع السحب لحتى أنا أرسم مستطيل بهيدي المساحة، وخلي يكون عندي نقل إلى الخلف أكثر من مستوى. تمام. خلي يكون عندي أمام الصورة فقط لا غير. خلني أختار له بدون إطار، والتعبئة خلي تكون معي مثلا بهذا اللون ونتوجه إلى تنسيق الشكل وبنختار من تعبئة شفافية بسيطة فقط لا غير، لأن اللون الخلفية أنا محتاج يكون عبارة عن شيء شفاف فقط بالخلفية، يكون معنا مثلا بهذا الشكل. رح نتوجه على صورة المنتج اللي نحن صورناها، بختار كنترول زائد سي وبنجيبها لهون كنترول زائد في. خلنا نوسعها شوي بهذا الشكل بالضبط. تمام. وخلينا نعطيها إرسال إلى الخلف حتى تكون معي خلف الدائرة. أضغط الآن على الصورة اللي حددناها، أضغط كنترول مع شكل الدائرة وبنختار من قائمة التنسيق وبنختار عندي تقاطع. شو بنختار؟ التقاطع لحتى نحن نعمل عملية تعبئة الشكل الدائري بالصورة نفسها. إذا كان حبيت ترجع تختار اختصاص حتى نحن نكبر ونصغر ونرجع نعيد تموضع الشكل بالضبط اللي نحن كنا ماخذينه تماما، يعني حسب الصورة اللي انت اخذها. في حال حبيت تقوم بتفريغ الصورة، خليني ارجع لهون، حبيت تقوم بتفريغ الصورة وتكون اكثر جمالية لك، طبعا انت بتحدد الصورة وبنختار ازالة الخلفية مثل ما انا شايفين بالضبط. هيدي خلينا نكبرها شوي. تمام بهذا الشكل. الآن كل شيء واضح معي بالصورة راح يظهر، وكل شيء عليه هذا اللون راح يكون بالجهة المعزولة أو المحذوفة من الصورة. فعندي هذا الخط راح يكون منضاف، فخلي أختار وضع علامات سالبة على المناطق مراد حذفها. تمام. بضع هذا الخط هون لحتى يقوم البرنامج بإزالة هذه المنطقة، ونفس المبدأ بنقر مع السحب لحتى أزيل هذا الخط يلي هون. تماما. الآن بنقر على الاحتفاظ بالتغيرات، فبنلاحظ أنه قمنا بتفريغ الصورة. فإذا حبيت تستخدم الصورة هاي فنفس المبدأ رح اختار كنترول زائد سي، بنرجع لهون بنحدد على الصورة الموجودة وبنروح إلى تغيير الصورة وبنختار من الحافظة. تمام. يعني أنا لما أخذت لها نسخ هي بقت معي بالحافظة. نفس المبدأ بروح إلى اختصاص ومن موضع الصورة في المنطقة اللي نحن محتاجينها. وكمان إذا حبينا نكبر ونصغر صورة المنتج طبعا بإمكانك تكبر وتصغر، والأمر متاح لك بشكل كامل ضمن هذا التصميم. سواء حبيت تكون عندك يا الصورة مفرغة بإمكانك تفرغها بنفس الطريقة، أو إذا حبيت تكون عندك يا الصورة جاهزة مثل ما كانت، هو نفس المبدأ تماما. الآن إذا حبيت نعمل أرضية للصورة، أرضية أو يعني يكون في عندي أي تصميم للصورة، خلني أتوجه الآن إلى أدراج ومن صوريات خلني أجيب أي خلفية أنا ممكن أستخدمها مع هذا التصميم. رح نجيب صورة وأرجع لكم مباشرة. وليكن على سبيل المثال معي هذا التدرج، خلنا نكبرها شوي. تمام. على قدر مساحة
الرسمة تقريبا أو الصورة اللي محتاجينها، وبعطيه إرسال إلى الخلفية لحتى يكون معي خلف المنتج بالضبط. الآن راح أحدد الصورتين مع بعضهم البعض، وبختار كنترول زائد جي ليصيروا معي جروب، وبختار كنترول زائد سي. تمام، وبنفس المبدأ تماما بحدد الصورة اللي هون، وبتوجه إلى تغيير الصورة، وبختار من الحافظة لحتى تكون معي الصورة بهذا الشكل، وبنرجع نفس العملية إلى اختصاص، وبنكبر وبنصغر حسب المساحة يلي نحن محتاجينها. المهم أنه أنا ممكن فقط اللي عم نشرحه كيف ممكن نحن نضع خلفية لأي منتج أنا بقوم بتفريغه، تمام، عبر برنامج الباوربوينت يا أصدقائي. الآن راح أتوجه إلى إدراج، ونختار من أشكال مربع نص، ورح نكتب العنوان الخاص بهذا المنتج، وليكن أنا كنت محضره هون عندي وايرلس سبيكر. خلني أختار كنترول زائد سي، وبنجي لهون على المشروع اللي عم نشتغل عليه، وبختار كنترول زائد في. بنسوي شوية تنسيقات بسيطة. خلني أختار اللون الأبيض، نكبر حجم الخط، ونختار نوع للخط يكون مناسب معنا، وليكن بهذا الشكل تماما. كمان بختار يكون معي إلى الوسط. تمام، إذا وايرلس سبيكر. وممكن أختار إدراج أشكال، نختار المستطيل ذو الزوايا المستديرة، وبنكر مع السحب ونعطي الزوايا يعني استدارة بهذا الشكل. تمام، وبنختار من تعبئة الألوان نفس اللون اللي كنا مختارينه للأشكال البقية. تمام، وتأكد أنه هو عندي إياه بالمنتصف تماما. وبنختار الآن الموديل للسبيكر اللي هو هذا هو الموديل. تمام، بختار كنترول زائد سي، وبنجي إلى تصميمنا وكنترول زائد في. تمام، اسحب لهون، بختار توسيط، بختار اللون الأبيض، وخلني أجعل كل الحروف يكون عندي إياها كبيرين. بختار بولد، كبر حجم الخط شوي، ونسحبه إلى المنتصف ليكون معاي بهذا الشكل يا أصدقائي، ونعمل ظل أو شادو له بسيط. الآن راح أضيف اللوجو الخاص بالشركة على سبيل المثال، أو الخاصة بمؤسستك. خلني أضيف اللوجو وأرجع لكم. بعد ما قمت إدراج اللوجو راح ناخذ مساحة له. تمام، ونضع اللوجو مثلا عندي إياه بهذا المكان بالضبط. الآن إذا حبينا نضيف بأي وسائل تواصل، موقع، منصة تواصل اجتماعي، أي شيء تفاصيل، ممكن إحنا نضيف الأيقونات بالمكان السفلي أو البنار السفلي للتصميم. عندي على سبيل المثال هيدي الأيقونات، خلني أحددها واختار كنترول زائد سي، ونجي لهون لشريحتنا أو لتصميمنا بختار كنترول مع الفي. تمام، خلني بس أموضع الأيقونات بمكان بحد بعض، وليكن معي بهذا الشكل. أضغط مفتاح شيفت وبنكر مع السحب لحتى أنا أعطيهم شوية تكبير فقط لا غير. رح أحدد الأيقونات الثلاثة مع بعض البعض، ومن قائمة التنسيق ومن محاذاة رح نختار إلى الأعلى، وبنختار التوزيع أفقي. لأننا نتوجه إلى موقع البي إن جي، ورح نبحث عن أيقونات خاصة بأيقونة إنترنت، فبنكتب أيقونة إنترنت. تمام، وليكن على سبيل المثال عندي هذه الأيقونة، وبنكر على مفتاح التنزيل. عندي سيارة، وهي السيارات اللي هون، أنكر على التالي. برضو كمان سيارات نحددهم، أنكر على التحقق. تمام، واختار ديسكتوب ومن ثم تحميل. طيب، وخلني أدور كمان مثلا على اتصال هاتف، وليكن عندي هذه الأيقونة مثلا، عندي هاي الأيقونة مثلا. تمام، أنكر على تنزيل، ونفس المبدأ بختار ديسكتوب وأنكر على مفتاح سيف. نرجع إلى شريحتنا ونختار من إدراج الصور من هذا الجهاز ومن سطح المكتب. خلني أحدد الصورتين اللي قمت بإدراجهم. تمام، هي الصورتين. أضغط شيفت وبنكر مع السحب للداخل لحتى نحن نصغر مساحاتهم. تمام، ويكونوا مناسبات. أضغط شيفت وبنكر مع التحريك كمان للداخل لحتى يكونوا معنا مثلا بهذا المساحة. تمام، وموقع الإنترنت راح يكون عندي إياه. موقع الإنترنت وليكن على سبيل المثال هذا هو الموقع. أختار كنترول زائد سي. تمام، وكنترول زائد في حتى يكون معنا بهذا المكان. نصغر كمان حجم الخط. خلني أختار توسيط بهذا الشكل، وبختار كنترول زائد دي، وفرضا يعني أكتب رقم عشوائي. هذا رقم عشوائي طبعا، يعني ما حدش يتصل عليه برقم من الزاجرة فقط لا غير. تمام، حتى نضيف احنا وسائل التواصل. تمام، سواء كان عندك ارقام اتصال، عندك ايميل، عندك عناوين تواصل اجتماعي. خلني فقط اني انا اضيف هون شيء، يعني كنترول زائد دي، وبنكتب على سبيل المثال
مابكم. تمام، وبنقر مع السحب ومضيفة على هذا المكان، بمعنى أنه للدخول إلى هذه المنصات فقط استخدم اسم الحساب @mapco. تمام يا أصدقائي، يصيروا معنا بهذا الشكل بالضبط. الآن بصف عندك فقط بعض التحليات، يعني على سبيل المثال إذا عندك بعض الملاحظات الإضافية حول المنتج، سواء كان السعر أو تاريخ انتهاء يعني عرض معين أو تنزيلات معينة، بإمكانك تضيف على الشكل. خلينا نختار إدراج الشكل ونختار الشكل المستقيم، أنقر مع السحب لحتى أرسم مستقيم بهذا المكان، وبنفس اللون نختاره ويكون عندي السماكم. هذا العرض راح نضيف العرض تمام بهذا الشكل بالضبط. بنقر مع السحب على هذا المكان وبختار كنترول زائد دي. تمام، وبسحب على المكان المقابل الثاني بالضبط. طبعا بضيف اي نصوص، انا راح اخذ اي مربع نص عندي اياه هون، خليني اكتب اي تكست. تمام، بامكانك تضيف النصوص اللي انت محتاجها بهذا المكان. اختار كنترول زائد دي. تمام، وخلني الونها باللون الثاني، هذا اللون، نحدد الشكل مع بعض البعض وبختار كنترول زائد دي وخلني اسحبها لهون. نفس المبدا، انت فيك الان تحط اي تسعيرات، اي تعديلات، اي حسومات، اي شيء بتحب تضيفه فيك تضيف، سواء مواصفات ثانيه على المنتج نفسه او سواء بتحب يكون في عندك عرض معين لتاريخ معين. الآن في المساحات الفاضية اللي عندي إياها خلني أشتغل الآن على الشكل التالي لحتى نعبئ ونعطي أكثر جمالية للتصميم بالمساحات الفارغة. خلني أتوجه إلى أدراج، ومن أشكال خلني أختار شكل المستطيل، وبنقر مفتاح الشيفت وبنقر مع السحب لحتى أرسم مستطيل جدا صغير، يعني هو مربع جدا صغير. تمام، خلني أختار له بدون إطار، والتعبئة تكون عندي مثلا باللون الأبيض. طبعا راح نصغر الأبعاد 0.3 و 0.3، يعني بحيث انه هو يعني يبين معي هيدي النقطة. خلني اختاره لهون، خلينا نوسع شوي مشان تتضح معنا الرسمة. كنترول زائد دي، اختار نسخة ثانية منه. تمام، وكنترول زائد دي، وبكرر اكثر من مرة العملية. راح احدد كل هدول الاشكال طبعا مع مفتاح الكنترول، طبعا مع مفتاح الكنترول بحددهم كلياتهم، وبختار كنترول زائد دي مرة ثانية، وليكون عندي يوم مثلا بهيدي المسافة، نصغرهم كمان تحت شوي، وبختار كنترول زائد دي. نفس المبدأ بختار يكون عندي يوم بنفس المسافة، وكنترول زائد دي وكنترول زائد دي، بنكررها بعض الشيء لحتى يكون معنا مثلا بهذا الشكل. خليني احددهم كلياتهم وبختار كنترول زائد جي من الكيبورد. راح ننقر باليمين وبتوجه الى تنسيق الشكل، وبختار تعبئة طبعا باللون الابيض، ونختار شفافية لهدول الاشكال مثلا بهذا الشكل بالضبط. تمام يا اصدقائي، خلي يكونوا معنا مثلا بهذا المكان. بختار كنترول زائد دي، نسخة ثانية يكونوا معنا مثلا بهذا المكان، وكنترول زائد دي خلي يكونوا معنا بهذا المكان. لكن راح اغير اللون الى هذا اللون المستخدم بالصورة بالعموم. الان بامكاني اضيف كمان اشكال ثانية، وليكون عندي كمان مثلث. بنقر مع السحب ارسم مثلث، راح اختار له بدون تعبئة، والاطار يكون عندي بنفس اللون، فقط اني ازيد سماكته شوي ليكون واضح، اصغره شوي، ونعطي التفاف ليكون معنا مثلا بهذا المكان. وكمان ربما اخذ شكل دائري وبنقر مع السحب لحتى ارسم دائرة، نسويها كمان بلا تعبئة وخط الرسم نفس المبدأ، وبنختار سماكة اضافية بس لتبرز معنا شوي الصورة او الشكل يضح معنا، ويكون مثلا معنا بهذا المكان. فقط نصغر المساحة شوي ليكون معنا مثلا بهذا الشكل، والمثلث يكون معنا بهذا المكان. نفس المبدأ، أنا بختار الدائرة، بختار كنترول زائد دي، خلني أسحب على هذا المكان وخلني ألون الحواف باللون الأبيض. رح نتوجه إلى أدراج، ومن الأشكال ناخذ كمان شكل بيضاوي. خلني أصغر المساحة، أنقر مفتاح الشيفت طبعا وبنقر مع السحب لحتى أنا أرسم يعني هذا الشكل، فقط لأتأكد أنه هو يكون معي مناسب. أصغر فقط الحجم شوي. كمان خلني اختار التعبئة باللون الابيض وبدون خط اطار. تمام، خلني اعمل كنترول زائد دي، وليكون الشكل الثاني يكون عندي بهذا المكان. خلني احدد الشكلين مع بعضهم البعض، وبختار كنترول زائد دي طبعا بهذا المكان، وايضا كنترول زائد دي. راح نصغر شوي. تمام،
احدد الاشكال مع بعض البعض واختار كنترول زائد جي، وراح اتركهم يعني مثلا مقالات معي بهذا الشكل، وبختار منهم كنترول زائد دي، وبغير اللون الى هذا اللون، وبنسحبه عندي اياه مثلا الى هاي المنطقة، وبغير الالتفاف فقط لا غير، وليكن معي مثلا بهذا الشكل. طبعا انت فيك تزين بحركات بسيطة، توزع يعني فقط المناطق الفارغة تعطيها بعض هذه الحركات. البوستر اصبح جاهز الان للعرض على منصات التواصل الاجتماعي. فقط انا كيف ممكن اني اصدره كصورة واضيفه كبوستر اعلاني جاهز. تمام. طيب بتوجه الى قائمة ملف ومنحفظ باسم استعراض، رح نختار مكان وليكن سطح المكتب. طبعا انت بتسمي الاسم، انا مسميه بوستر اعلاني، وراح اختار من خيارات الحفظ او من انواع الملفات نجي بنختار الجي بي اي جي. تمام. وانقر على مفتاح الحفظ وبختار هذه الشريحة فقط. الان لو توجهنا الى سطح المكتب راح نشوف انه في عندي صورة عبارة عن بوستر اعلاني جاهز للنشر على منصات التواصل الاجتماعي. قمنا بانجاز هذا التصميم الجميل المتواضع المعبر عبر برنامج الباوربوينت فقط لا غير. اتمنى ان شاء الله اكون بهذا اللقاء قدمت لحضراتكم الشيء الجميل والنافع واللائق فيكم كالمعتاد. فتكرما لا تنسونا من دعمكم وتفاعلكم، تجزوا عنا كل خير ان شاء الله، والقاكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله.